قدش خنقة بطلت الحرقة، نراكش في بلادي بقراره يلكع مجلسهم فرقع، برد على قلبي. ما عادش خنقة بطلت الحرقة، نراكش في بلادي بقراره يلكع مجلسهم فرقع، برد على قلبي. والله والله تونس برجالة وحياة الله، موت على جالة والله والله والله، ما نطيق فراقة، خليك جامد خليك كسوح، ريحة الخير بدأت تفوح، الدم يصدد ما يتجدد، لاني over لاني متشدد. ما عادش خنقة بطلت الحريقة، نراكش في بلادي بقراره يلكع مجلسهم فرقع، برد على قلبي. ما عادش خنقة بطلت الحريقة، نراكش في بلادي قراره يلكع مجلسهم فرقع، برد على قلبي. والدنيا ماي بهذالة، 10 سنين في حالة، ركبوا علينا بالدالة، سرقونا بضخامة، ويا ارهابي كوت ما نخافوش من الموت، ونزيد نعلي في الصوت، برا برا روح ما عادش تتعدى، لزوني باب الحومة تسكر، الكذاب والمتنكر واللي غدروا بينا أكثر، ما لا جرب تتعوج تترهوج، لغة منا اللي تتروج تخرج بالفوج بالفوج. ما عادش خنقة بطلت الحريقة، نراكش في بلادي قراره يلكع مجلسهم فرقع، عمل لهم بوم بوم، قالهم بوم. انت زعزعت هالدنيا، راك وينك وينك، زعزعتها بوم، زعزعت هالدنيا، وينك يا هراب؟ والله هاني ça fait longtemps ما هبطتش تونس، عندي عام ولا عامين هكاك. شنو جديد هذايا حلمه؟ هي فما titre جديد هبطناه featuring حلم، موجودة على ال page YouTube وموجودة على الفيسبوك partout، معناها ça va، معناها عملت nombre de vues محترم. الحاجة اللي تفرح مش nombre de vues، انه العباد اللي تفرجت في حلمه معناها فما برشا من الناس عجبتهم، معناها كيفاش الطريقة، معناها طرح للاغنية، معناها عجبهم. الكليب جا تحفون مع ولاد الحومه في جو جديد، معناها حومه مش هكا gangsta وكذا، جو معناها plus light plus léger، معناها فهمت. وحدك ولا معك شكون معك؟ غنيت انا ورضوان l'artiste، رضوان l'artiste اي فنان من باجة، ونخدموا مع بعضنا معناها déjà في كارفور ماركت، معناها الزوز فهمت. والموسيقى غرام. كيفاش جاتك انك قلت اليوم انا باش نمشي نسجل غنايه وصايب؟ والله شو نقول لك، انا مسيرتي في الفن معناها طويلة، تو عندها presque 10 سنين 12 سنة في ال zone هكاكا، اما متقاطعه ماهيش مسترسله فهمت، او كوقت اللي بالكيف فهمت. وعندي مشاغل، كانت عندي قرايه كملت قرايتي، توا عندي خدمة، عندي ارتباطات، اما يقعد الفن معناها حاجة نوصلوا بها message، عندي رسالة. انا مانيش باش نحكي على انجازاتي، ان شاء الله معناها كان واحد وصل تو تسمع له كل شيء. عملت معناها كي نغني عندي رسالة، عندي معناها نخدم ياسر على الكلمة، نخدم على les sujets peut-être مؤثر فهمتني. حاسيلو توا الفن ولا مورد رزق عندك ولا لا؟ لا لا، انا الفن ننفق عليه عمره بالعمر، ما دخلت منه فلوس ولا فرنك. ما جماعة التيك توك ويدخلوا فلوس من التيك توك، جت عليك انت chaîne YouTube ما شاء الله ودنيا وتقول لي ما ندخلتش فلوس. ان شاء الله معناها علاش انا ماذا بيا معناها واحد باب رزق هو فهمت، ما تعرفش عليه وقتاش معناها يجي الرزق، واحد يصبر يخدم. يا اخي انت ماكش تغني في المهرجانات، في السهريات، في الدنيا. المهرجانات انا نغني السهريات والسهريات les boîtes de nuit ما ينادوكش؟ غنيت معناها 2012 2013 معناها peut-être مازلت ما عنديش الخبرة اللي عندي تو، جاتني فرص bon ما حبيتوش برشا وقتها الجو فهمت. كانت عندي توا اكيد الفكرة واحد كل ما يعيش كل ما يتعلم وحبي يتبدل يتجدد. هيا عاد سمعنا كلمات من الغنية الجديدة سطر عليك. حلوة ياسر معناها باش تسمع انت كيف نقولوا احنا vibe مزيان ان شاء الله. افرح للدنيا وغني، خليك واسمع فني، نسهر طول الليل. في حياتنا هذه الزينة، سهرة وموزيكا بنينة، في عيون الغيورين. لا عاد يهمني ولا عاد تذمني، موزيكتي غرامي بكلامي حامي، نجرب ونعاود وجينا الفرج، بدعوة الميمة ما ناقف أحد، عمري ما نرجع اليد تتمد، ورثته من بابا هالصوت اللي غنى، وتجينا الصابة ونشيخوا بالمال، نكونوا عصابة ونعيشوا الهبال، حياتنا البنينة دنيا غريبة، وحده المغير الأحوال. يا ربي مولانا أحضر وكون معانا، احمينا يا غالي من العين. افرح للدنيا وغني، خليك واسمع فني، نسهر طول الليل. في حياتنا هذه الزينة، سهرة وموزيكا بنينة، في عيون الغيورين. يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني. نرابي لك راه. يلا. let's go migo، حطينا الكل في الكل، نية وعشيري réseau، اعمل لك حل لك حل، خليت بلاصة كالو، وقتاش الطل الطل، زدني في passe ال micro، وحلي zone ني zone، وين l'adresse وين la caisse، بعد عن الناس مو لاباس، جبد نفس، رجع حس فرغ كيس، عمر راس، عدينا الباهي والخايب وما زلنا، زوسنا تحت الكل صيه هرمنا، بكلامنا عبرنا، الموزيكا تهبلنا، l'amour la joie c'est la vie، عاد الدنيا تكساح، نخدم ليل مع صباح، نغني pour l'éternité، ويا ربي مولانا احضر وكون معانا، احمينا يا غالي من العين. bientôt فما برشا جديد، واكيد اكيد اخزر واحد، انا عندي ثقة كبيرة في ربي سبحانه، انه انسان كي يتعب ويصبر ويكبش في حلمته راهو باش يوصل تو بعد، واصلا حتى كان لا قدر الله ما وصلش، فهمت، راهو تبقى التجربة وانت تغني وانت déjà استمتعت، déjà عشت des moments محلاهم معناها، والحمد لله هكا. يعطيك الصحة، عايشك، merci beaucoup. ما عادش خنقة، بطلت الحرقة، راكش في بلادي، بقراره يلكع مجلسهم فرقع، برد لي على قلبي. ما عادش خنقة، بطلت الحرقة، راكش في بلادي، بقراره يلكع مجلسهم فرقع، برد لي على قلبي. والله والله تونس برجالة وحياة الله، موت على جالة.